اهلا بيكم معانا مره تانية في الكلينيكال كارديولوجي. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد، واحنا هنا بنكمل في الجنرال اكزامينيشن، ودخلنا على الجنرال اكزامينيشن. واول حاجه بنبص عليها قلنا ايه؟ دايما الفيتال ساينس، البلس، تمبريتشر، بلاد بريشر، وريسبيراتوري ريت. اتكلمنا على البلس، ودلوقتي هناخد بالنا من التمبريتشر، وضعها ايه في كاردياك ايه كيس واهميتها. وانس قلنا كلمة temperature في حالة كاردياك، لازم نشوف أسباب الفيفر في عيان عنده كاردياك بروبلم. إيه اللي ممكن يعمل لنا فيفر؟ طبعا روماتيك فيفر مفيش إيه أشهر منها، يعني أشهر من نار على العالم زي ما بيقولوا. الانفكتيف اندوكاردايتس أو السب أكيوت بكتيريا اندوكاردايتس تعمل لو جريد فيفر تيبيكالي. وروحوا لها عشان تشوفوا الاسباب ليه بتبقى لو جريد وشرحناها. البيريكاردايتس ده انفلاميشن، ممكن يبقى فايرال، ممكن يبقى معاه فيفر. مايوكارديال انفاركشن من نيكروزس في المايوكارديال سيلز والدمج، قلنا ممكن يحصل ريليس لبايروجينز من الدمجد ماسلز، وتبص تلاقي التمبريتشر ايه؟ عليت. مش معناها انفكشن، ده ريليس اوف بايروجينز من الانفاركتد ماسل نفسها. بالمونري امبوليزم ممكن يتلوها فيفر لكذا ميكانيزم انكلودينج بالمونري انفاركشن نفسه والريليس اوف برضه البايروجينز من الانفاركتد تيشو، ممكن ايه يعمل ايه؟ some sort of fever. deep venous thrombosis كاكتيف كونديشن نفسها ممكن يبقى associated مع ثرومبوفليبايتس وشويه ايه elevation في التمبريتشر. مايوكاردايتس في فيرال انفكشن في عضله القلب، مش غريب ان نلاقي معاه فيفر، وممكن اسوشيتد فيفر بالصدفه. يعني واحد عنده ريسبيراتوري تراكت انفكشن دخلته هي بريسيبيتيتنج مثلا ايه هارت فيلير، فهنا في اللحظه دي كو اسوشيشن، يعني مش شرط سببها كاردياك كونديشن زي دول. فممكن تبقى قلنا روماتيك فيفر، سب اكيوت، وبيريكاردايتس، ومايوكارديال انفاركشن، والدي في تي، والبالمونري امبوليز، مايوكاردايتس. كل دي اسباب من القلب تعمل شويه فيفر بدرجات متفاوته، ولكن ممكن تبقى اسوشيتد انفكشن، حصل ريسبيراتوري تراكت انفكشن، اكس راي لانج، تلاقي نيومونيا هي اللي مدخلاه في الهارت فيلير، يبقى علاجه في اللحظه دي ايه؟ انتي بايوتكس اساسا في الاغلب يعني. كفايتال ساينس البلاد بريشر من الحاجات برضو اللي بتهمني قوي في الكاردياك كلينيكال اكزامينيشن، ان انا اشوف البلاد بريشر. هو نورمالي 120 على 80، ودرجات الهايبرتنشن بنقدر نحددها. ده لما نلاقيه بقى من 80 ل 90 بقى هاي نورمال يعتبر. دخلنا من يعني لسه في النورمال لحد ال 90، يبقى هو 120 ل 80 ماشي جميل بيرفكت. لو لحد ال 90 ده هاي نورمال. عدينا ال 90 دخلنا في المايلد هايبرتنشن، من 90 ل 104 مايلد، من 105 ل 115 مودريت، اكتر من 115 سيفير هايبرتنشن دايستوليك. طبعا بنتكلم ايه على الدايستوليك. امتى نقول مالجنانت؟ قلنا لو كان معاه بلس ايه؟ اند اورجان ايه؟ دامج حاصل من الهايبرتنشن الجامد السيفير ارتريولار سبازم اللي حاصل، ودامج في الاند اورجانز زي رينال دامج، رينال فيلير، او ريتينوباثي في العين. فمجرد بلاقي اعراض اند اورجان فيلير زي رينال فيلير او ريتينوباثي ده من الهايبرتنشن، ده نطلق عليه حاله مالجنانت هايبرتنشن. يعني ممكن يبقى سيفير ومش مالجنانت لسه، وممكن يبقى البلاد بريشر مش مودريت وتلاقي، ولكن في اند اورجان ايه؟ دامج. فكلمه مالجنانت بتتقال على وجود اند اورجان دامج، هو ده اللي بيحدد لي كلمه مالجنانت هايبرتنشن. معظم حالات الهايبرتنشن اتفقنا العيانين اللي هتشوفوهم ايديوباثيك، يعني في كلينيكال ميديسن 90% اهو من الحالات ايه؟ ايديوباثيك، مفيش ايه كوز معين. طب ده معنى كده ان احنا في كوزس لازم ندور عليها برضه في ال 10% دول، لانها هتفرق قوي. العيان ده لو شلنا الكوز وعالجناه ممكن ايه؟ يخف من الهايبرتنشن تماما. الكوزس متنوعه، فمنها يعني نقدر نقول في حاجات اندوكراينال كوزس، وفاسكولار كوزس، ورينال كوزس. برضه في اذر كوزس داخل الايه؟ البلاد نفسه. بالنسبه للاندوكراينال كوزس اتفقنا اكروميجالي، وفي كروموسايتوما، وكوشنج سندروم، وكونز سندروم، وكذا ميكانيزم. في الجروس هرمون العالي بيعمل صوديوم ريتنشن، واللي بيعمل ارتريولار ناروينج من الثيكنينج اللي فيها. في كروموسايتوما كاتيكولامينز عاليه، ونور ادرينال بيعمل فازو كونستريكشن
ويعلي البلاد بريشر. كوشنج سندرومز، كورتيزون او كونز الدوستيرون بيسحبوا الصوديوم ووتر يعلوا ايه البلاد بريشر ويعملوا بوتاسيوم اكسكريشن يحصل معاهم هايبرتنشن وذ هايبوكاليميا. انكريز انتراكرينيال تنشن من الرير كوزز، بس لازم يبقى ريكوجنايز، لان اي واحد عنده فيفر مثلا ومعاها البلاد بريشر عالي وهيدك جامد لازم نفكر مثلا حاجه في مننجايتس او كده معليه له الانتراكرينيال بريشر وبيستيميليت الفازو كونستريكتور سنتر يعمل فازو كونستريكشن ويعلي البلاد بريشر. بوليسايسيميا فيرا من زياده حجم الدم كله. كواركيتيشن اوف اورتا بيبقى فوق الكواركيتيشن في الابر ليم في هايبرتنشن وتحته هايبوتنشن. رينال ارتري ستينوزس واسكيميا في الكدني بتطلع رينين ويشتغل انجيوتنسين الدوستيرون، والانجيوتنسين نفسه بيعمل فازو كونستريكشن بيعمل لي ايه هايبرتنشن من رينال ارتري ستينوزس، ونسمع معاها ميرمر في الباك ايه بتاع الابدومين. برضه ما ننساش استخدام الكونتراسيبتيف بيلز والاستروجين والاكلامسيا طبعا كونديشن جاينيكولوجيكال او اوبستريكس مرعبه في الهايبرتنشن بيبقى اسوشيتد معاها من خلال كذا ميكانيزم. اكيوت انترميتنت بورفيريا، نيوروتوكسينز الموجوده ممكن تستيميليت الاوتونوميك نيرفس سيستم تعمل فازو كونستريكشن وتعلي ايه البلاد بريشر في حالات الاكيوت انترميتنت بورفيريا. وطبعا انا سايبها للاخر ولكنها هي اهم حاجه اللي هي الرينال ايه هايبرتنشن اللي حاجه في الكدني. اكيوت رينال فيلير، كرونيك رينال فيلير، اكيوت جلوبيريونيفرايتس، يعني حدث ولا حرج اي بايلاتر رينال دامج لاي سبب بيطلع بيريليس رينين وبيقلل قدره الكدني على انها تكسكريت الووتر والصوديوم من البودي يحصل ايه هايبرتنشن. فطبعا بنلاقيها مع كل انواع الجلوميريولوباثيز والكرونيك رينال فيلير والاكيوت رينال فيلير الى اخره نلاقي هايبرتنشن. كل دي اسباب سكندري هايبرتنشن، ولكن قلنا 90% ايه ايديوباثيك من غير كوز. البلاد بريشر هنا لما نجيب سيرته جبنا سيره الهايبرتنشن. طب هاو اباوت هايبوتنشن اسبابه ايه؟ مهم قوي عياني قدام عيان كلينيكال كيس والبلاد بريشر يقول لك طب لو واطي البلاد بريشر تحط نضع احتمالات ايه؟ ممكن لو كارديك اوتبوت توطيه السيستوليك شويه زي هارت فيلير، اكيوت مايكارديال انفارشن دخله في شوك، سيفير اورتيك ستينوزس. اوف كورس اورتيك ستينوزس يقلل ايه السيستوليك ايه بلاد بريشر، فممكن تبقى حاجه بسبب لو كارديك اوتبوت مع موطيه السيستوليك بريشر، يبقى ده اسباب الايه الهايبوتنشن. وممكن الهايبوتنشن سببه هايبوفوليميا نتيجه هيموريج حاصله، نتيجه بوليوريا جامده من استخدام دايوريتكس كتير فدخل في هايبوفوليميا، ودي تاخدوا بالكم منها جدا. او دي هايدريشن جامد بعد فوميتنج ودايريا، تبص تلاقي كولابسنج ايه بلاد فوليوم وهايبوفوليميا ولو بلاد بريشر، ممكن توصل للشوك. فازو دايلاتيشن جامد قوي لاي سبب يوطي البلاد بريشر على طول عكس الايه الفازو كونستريكشن، زي انافيلاكسيس حاصله، انافيلاكتيك شوك معروفه. الدراجز من اللي هي بتعمل فازو دايلاتيشنز بالذات الانتي هايبرتنسيف دراجز، عشان كده ايه مع الكارديولوجي مهم ناخد بالنا عيان هايبوتنشن جامد جدا ممكن يكون الادويه اللي انت مديها له او دكتور تاني مديها له عامله فازو دايلاتيشن مدخلها له في سيفير هايبوتنشن. مجرد ان انا اشتغل على الادويه دي وتبقى هي اساس الفوكس بتاعي ايه هتخف ايه الكونديشن او تتحسن. الجرام نيجاتيف سبتسيميا برضو احد بتاع بقى فيها فازو دايلاتيشن جامد جدا وبولينج للبلد فيها ويحصل هايبوتنشن جامد. فاسباب الهايبوتنشن او الشوك متعدده من لو كارديك اوتبوت جامده لهايبوفوليميا باسبابها المختلفه لفازو دايلاتيشن جامد جدا لاي سبب من الاسباب اللي ايه ذكرناها. اسباب البوستشر هايبوتنشن دي برضو حته ناخد بالنا منها. انا لما بقوم اقف فجاه كده بيحصل بولينج للبلاد داون، ريفلكس اوتونوميك ستيميوليشن، فينو كونستريكشن يرجع ايه الفيلينج للهارت والبرين ما دخش. لكن لو حصل ان انا جاي بقوم من السرير او من الكرسي وادوخ دي اسمها بوستشر ايه هايبوتنشن وليها قياسات معينه. اسبابها ايه؟ ممكن اشهر اسباب بوستشر هايبوتنشن واحد عنده هايبوفوليميا جامده جدا، وبالتالي يعني ايه فالقوامه البسيطه دي البولينج للبلاد داون وهو اصلا عنده هايبوفوليميا هتشعره ايه بدوخه او ديزنس في لحظه ايه ما القيام. دراجز برضو فازو دايليتورز
ده لوحدها برضه بتعمل بولينج للبلاد في الفيسلز من الدايلاتيشن، او حاجات انهيبيتنج الاوتونوميك نيرفس سيستم زي تراي او وركينج عليه بطريقه زي ترايسايكليك انتي ديبريسنس والانتي سايكوتكس، تاثر في الاوتونوميك ريسبونسز للبودي وتمنع الانستنت فازو او فينو كونستريكشن اللي ممكن يخلي العيان يقدر ما يدخش ما يدروخش لما يجي يقف. فممكن دراجز تعملها بالذات الفازو دايليتورز، وهايبوفوليميا تعمل لي بوشر هايبوتنشن، واديسون ديزيز ما هو احد اسباب الهايبوفوليميا، ما فيش صوديوم موتور ري ابسوربشن، ما فيش التستيرون او قليل، ما في، وبالتالي يقل الصوديوم موتور ري ابسوربشن، يحصل هايبو فوليميا جامده، تبص تلاقي يجي له دروخه جامده فمع هايبوتنشن وبوشر هايبوتنشن. اوتونوميك نيوروباثي زي في الدايابيتكس، السيفير دايابيتس ممكن يعمل اوتونوميك نيوروباثي تمبيد الابيليتي بتاع الاوتونوميك نيرفس سيستم انه يعمل الفينو كونستريكشن اللي بيمنعني من الدروخه دي زي ما شرحنا. وممكن ايديوباثيك خالص. فيوم ما الاقي انا البلاد بريشر واطي مهم جدا اخد بالي ان هو ابص بقى على احتمالات بوشر هايبوتنشن، ودي بتيجي من ان احنا نميجر البلاد بريشر while the patient is lying and standing، نقيسها مرتين. لو في فول في السيستوليك اكتر من 15 او الدايستوليك اكتر من 10 مليمتر ميركوري ما بين الرائد واللي قايم العيان، ده يساوي عندي بوشر هايبوتنشن. يعني لو هيقل السيستوليك بمعدل اكتر من 15 او الدايستوليك اكتر من 10 مع القيام على الستاندنج، ده يبقى بعد ما يستاند يبقى انا دي عندي حاله بوشر هايبوتنشن، واسبابها زي ما شفنا هايبوفوليميا او ادويه زي الفازو دايليتورز وبعض الانتي سايكوتكس وكده، اديسون ديزيز واوتونوميك نيوروباثي. كل دي اسباب مهمه جدا جدا ممكن تتسالوا عليها في الشفوي في لحظه، اسباب البوشر هايبوتنشن. ناخد بالنا من الهايبوفوليميا، ممكن اسبابها دايوريتكس في عيان كارديولوجي واخد دايوريتكس كتير. بالنسبة للضغط لما بنجيب سيرته كان دايما يعني ساعات يتسأل كده استخدامات السفنجومانومتر اللي هي جهاز الضغط بيستخدم في ايه في الطب، ودي طبعا حتة كلينيكال قوي، يعني بمعنى ان انا النهارده بالانفستيجيشنز حاجات كتير طبعا بقت بتتشخص بالانفستيجيشنز، ولكن الكلينيشن الشاطر يقدر هو يوصل لبريليمينري دايركشنز في التشخيص حتى بحاجات بسيطه زي جهاز الضغط البسيط. طبعا بنقيس بيه البلاد بريشر، جميل، ممكن يساعدنا في تشخيص كواركيتيشن اوف ذا اورت، هتلاقي بلاد بريشر عالي في الابر ليب وواطي في اللور ليب. ممكن يساعدني في تشخيص اورتيك انكومبتنس، حاجه اسمها هيلز فينومينا او اكزاجوريتد هيلز فينومينا، ان في الاورتيك ريجيرج او انكومبتنس بيبقى في اكزاجوريشن في النورمال ديفرنس بين الابر واللور ليم في البلاد بريشر، زي ما احنا شايفين كده تحت. الابر ليمب بيبقى تيبيكالي اقل من اللور ليمب ب 10، او اللور ليمب اكتر يعني ب 10 ملم ميركوري من الابر ليمب. في الاورتيك ريجيرج نتيجه كميات الدم العاليه قوي في السيستول وارتجاعها بيبقى في اكزاجيريشن، فتبص تلاقي اللور ليمب مثلا 30 ملم ميركوري اكتر من من الابر ليمب. فاكزاجيريشن في النورمال ديفرنس دهيت ما بين الابر واللور ليمب، بمعنى اللور ليمب عالي قوي زياده على المتوقع، دي تمشي مع aortic incompetence. unequal pulse ممكن اعمل اشوف البلاد بريشر، احط نفس الديجري هنا وهنا، يساعدني من ان هو يختفي البلس في مع ديجري معينه من البلاد من جهاز الضغط البريشر بتاعه، في حين الثانيه بنفس درجه الضغط البلس هبقى حاسه. في الحاله دي يبقى فعلا في حاجه لوكال اوبستراكشن مضاعفه البلاد فلو في ناحيه، وبالتالي اي زياده في البريشر بتمبيد الفلو وابدا البلس يختفي. لكن لو الناحيه الثانيه ما فيهاش اوبستراكشن محتاج بريشر اعلى عشان يختفي البلس، وبالتالي unequal causes للبلس سواء سيرفايكال ريب الى اخره ممكن تبان باستخدام جهاز الضغط. الهيس تيست ده كان في البيربرا زمان قبل ما طبعا ككلينيشن مهم قوي انك تعرف كل الحاجات دي، يعني اللي حتى لو ما فيش انفستيجيشن بتقدر تديك بريليمينري ايديا التشخيص في انهي اتجاه، ان هو نعلي جهاز الضغط فوق ديجري معينه ونشيله بعدها ونشوف في دوتس كتيره اللي هي البيربرا في مكان البريشر ده، دي تمشي مع هيس تيست اللي هو بوزيتيف في حالات الثرومبوسيتوبينيك بيربرا الى اخره، وقلناها في الهيماتولوجي بتفصيل.
diagnosis of hypocalcemia لما نعالج جهاز الضغط مده محدوده ونشيل ريليس، تبص تلاقي وهو مع جهاز الضغط مع الهايبوكالسيميا زودها الاكسايتابيليتي، البريشر العالي بجهاز الضغط مقلل البلاد فلو، مقلل الاكسجين، بيزود الاكسايتابيليتي. فلو انا عندي هايبوكالسيميا وهي جاهزه زياده الاكسايتابيليتي شويه، بتبص تلاقي ايه البني ادم دخل في الكاربال سبازم اللي هي بتاع الهايبوكالسيميا. فانا قاعد في العياده ممكن اوصل ان في احتمال كبير هايبوكالسيميا، من ان انا اعلي جهاز الضغط فوق السيستوليك واستنى شويه. وطبعا الوصف موجود في التست في النظري. تبص تلاقي داخل عين في كاربال سبازم. يعني I as a doctor can induce الكاربال سبازم اللي هو بيجي له في حالات التيتاني من غير ما هو بيحكي لي، بس انا اقدر اتاكد برضه بجهاز الضغط ان في احتمالات هايبوكالسيميا لحد ما اقيسها طبعا. فكل دي حاجات في ككلينيكال ميديسن جنب العيان ممكن نوصل لتشخيصات كتيره من الضغط اخباره فيكو اركتيشن في اورتا ولا لا، اورتيك انكومبتنس يساعدني، ان ايكوال بالس كوزس ممكن بجهاز الضغط، والهيس تيست بتاع البيربرا وهايبوكالسيميا، كل دي بجهاز الضغط ممكن يساعدني في تشخيصها. الريسبيراتوري ريت هنا اهوت، احنا بنتكلم على الفيتال ساينس، خدنا بالس وتمبريتشر وبلاد بريشر، وادي الريسبيراتوري ريت. تكيبني عامه بتتشاف في معظم حالات البلمونري امبوليزم. احنا بنتكلم في الكارديولوجي، يعني البلمونري امبوليزم جزء لا يتجزأ منها، وماني اذر causes of dyspnea due to heart diseases. يعني heart failure ممكن تبص تلاقي كون left sided failure العيان نام فيه تاكيبنيا وزياده في الريسبيراتوري ريت، لان في لانج كونجيشن العيان بيحاول يعوضها. فالتاكيبنيا لما نلاقي تاكيبنيا نفكر في احتمالات ليفت سايد ديسفانكشن او بالمونري امبوليزم. لو اكيوت تاكيبنيا لازم افكر في احتمال بالمونري امبوليزم يوضع في اعتبار، ده مش هزار. ممكن عيان يعدي من تحت ايدنا تبص تلاقي بقت ماسيف امبوليزم ومات العيان. فمهم قوي ناخد بالنا من اكيوت تاكيبنيا دي. لكن لو هي كرونيكالي الريسبيراتوري ريت عالي عامه، ممكن نلاقيها في اقل حاله كونجستيف هارت فيلير زي ما شرحنا. الريسبيراتوري ريت طبعا نورمالي 16 بير مينت، ده الوضع الطبيعي، وهناخد تفاصيل اكتر في الكلينيكال شيست باذن الله. والى اللقاء مع المحاضره الجايه باذن الله. شكرا جزيلا.